للمرة السادسة على التوالي، وبعد تخريج 377 طالبا وطالبة لعام 2015. تعلن جمعية الإرشاد والإصلاح الخيرية الإسلامية عن بدء التسجيل لدورة دبلوم التأهيل الشرعي لغير المتخصصين لعام 2016 في بيروت بدوامين صباحي ومسائي لدراسة الفقه الإسلامي، السيرة النبوية، علوم القرآن وغيرها. للتسجيل والاستفسار مركز السلطان محمد الفاتح، تلة الخياط، بيروت، 01 30 40 25 مقسم 440 و414. واتساب 78 86 17 82.